في وطن يمتلك من الإمكانات ما يجعل منه قوة اقتصادية، وفي أرض غنية بالموارد لكنها حبيسة التحديات، هناك من يرى النور وسط الظلام. رؤية تعيد ترتيب الأولويات وتحمل بين طياتها حلولا شاملة وعملية. إنها رؤية الأستاذ سعد عاصم الجنابي، خارطة طريق حقيقية لانتشال الاقتصاد العراقي من أزماته وبناء عراق جديد يليق بتاريخه وحضارته. فما ملامح هذه الرؤية وكيف يمكن تحويلها إلى واقع ملموس؟ لفهم أهمية رؤية الجنابي علينا أن ننظر أولا إلى التحديات التي يواجهها العراق. العراق يعتمد بشكل شبه كامل على النفط الذي يشكل 92% من الإيرادات، لكن هذا الاعتماد ليس بلا ثمن، إذ يجعل الاقتصاد هشا أمام أي تقلب في أسعار النفط، حيث إن كل انخفاض ب10 دولارات في سعر البرميل يعني خسارة 16 مليار دولار سنويا. وفي الجانب الاجتماعي نجد البطالة تعصف بالشباب بنسبة 27%، بينما يقف الفساد كأكبر عائق أمام التنمية، إذ خسر العراق 250 مليار دولار منذ عام 2003. إذن الصورة واضحة، العراق بحاجة إلى خطة جريئة وشاملة لا تكتفي بالمعالجة أو معالجة الأعراض، بل تصل إلى جذور المشكلة. رؤية الجنابي ليست مجرد أفكار مبعثرة، بل هي خارطة طريق تعتمد على 3 ركائز أساسية: مكافحة الفساد، تنويع الاقتصاد، وتوسيع قطاع الخدمات. الفساد ليس مجرد مشكلة اقتصادية، بل هو جذر كل أزماتنا، ومن هنا تبدأ رؤية الجنابي. أولى الخطوات هي إنشاء هيئة مستقلة لمكافحة الفساد، تمتلك الصلاحيات القانونية الكاملة لملاحقة الفاسدين ومراجعة العقود. لكن الجنابي يدرك أن هذه الهيئة وحدها لن تكفي، لذا يقترح التحول الرقمي للحوكمة. تصوروا أن تكون كل المشتريات الحكومية والخدمات العامة مؤتمتة بالكامل. هذا ليس مجرد رفاهية، بل أداة حقيقية لتحويل الشفافية إلى واقع ملموس. أما النتيجة تقليل خسائر الفساد بنسبة 50% بحلول عام 2030، أي توفير 10 مليارات دولار سنويا يمكن استخدامها في بناء المستقبل. لكن محاربة الفساد وحدها أيضا لا تكفي إذا كان اقتصادنا بأكمله يدور حول النفط. لذا تطرح رؤية الجنابي خططا لتوسيع قاعدة الاقتصاد في مجال الصناعة، إنشاء 10 مناطق صناعية في مواقع استراتيجية مثل البصرة وبغداد وحتى أربيل. هذه المناطق ستستهدف الصناعات البتروكيماوية والنسيج وحتى مواد البناء، لتضيف 5 مليارات دولار سنويا للناتج المحلي وتخلق 300 ألف وظيفة. أما في الزراعة استثمار 5 مليارات دولار في أنظمة ري ذكية وبرامج دعم المزارعين. أما النتيجة تقليل واردات الغذاء ب3 مليارات و500 مليون دولار سنويا، وخلق 5500 وظيفة في المناطق الريفية. أما الجانب السياحي، السياحة الدينية والتاريخية تحظى باهتمام خاص مع خطط لتطوير البنية التحتية في كربلاء والنجف وأهوار الجنوب، بهدف جذب 8 ملايين سائح بحلول عام 2035 بإيرادات تصل إلى 6 مليارات دولار سنويا. لكن الرؤية لا تتوقف عند الصناعة والزراعة، لأنها تدرك أن المستقبل يكمن في التكنولوجيا والخدمات. في قطاع التكنولوجيا تقترح إنشاء مراكز ابتكار لدعم الشركات الناشئة في مجالات مثل التكنولوجيا المالية والتجارة الإلكترونية، مما يوفر 50 ألف وظيفة بحلول عام 2030. أما على صعيد البنية التحتية فإن تطوير ميناء الفاو الكبير وربطه بمشروع طريق التنمية مع تركيا ودول الخليج سيحول العراق إلى مركز لوجستي وحتى إقليمي، مع عوائد سنوية تصل إلى 4 مليارات دولار.
الخطة وحدها لا تكفي، التنفيذ هو المفتاح، وهنا تأتي رؤية الجناب لتقسيم العمل على مراحل واضحة. المرحلة الأولى 2025 إلى 2027 التركيز على مكافحة الفساد ودعم الزراعة وتمويل المشاريع الصغيرة. أما المرحلة الثانية 2028 وإلى 2030 تطوير المناطق الصناعية وتعزيز السياحة. أما المرحلة الثالثة 2031 إلى 2035 تحقيق التنويع الكامل في الاقتصاد وزيادة الصادرات غير النفطية. لكن النجاح لا يقاس بالخطة فقط بل بالنتائج، والرؤية تضع مؤشرات أداة واضحة. أولاً، مضاعفة الصادرات غير النفطية إلى 10 مليارات دولار سنوياً. أما ثانياً، خلق 1,000,000 فرصة عمل جديدة في مختلف القطاعات. أما ثالثاً، تحسين ترتيب العراق في مؤشر سهولة ممارسة الأعمال إلى المرتبة 120 عالمياً. وفي الختام، رؤية سعد عاصم الجنابي ليست مجرد كلمات، بل هي نداء للعمل ودعوة للابتكار. إنها مشروع يعيد تعريف الاقتصاد العراقي ويضعه على خارطة المستقبل. ولكن كما يقولون، الرؤية بلا تنفيذ تبقى مجرد حلم. وسؤال اليوم: هل نملك الإرادة لتحقيق هذا التغيير، أم سنترك الفرصة تضيع كما ضاعت الكثير من قبل؟ الإجابة بيدنا جميعا، فالعراق يستحق أكثر، ونحن من نصنع هذا المستقبل. وهذه عودة إلى استوديو الأخبار.